انت ولا؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. مين انت عم بقول؟ أنا عبود الشامي. عبود الشامي؟ والله وقعت وما حدا سمع عليك يا واطي. صرنا فترة عم ندور عليك. شاهد على روحك يا كلب. ايه شو يعني بدك تعمل هلا؟ بدك تقتلني؟ لو ما بخاف انك تغدر فينا لكنت اخذتك عايش لعن سيدي الوكيل. شاهد على روحك يا واطي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أنا وإنك صالح الأعمال يا الله. ها هو يعقوب. الله محيي يعقوب.